متى يكون السعال طبيعي ومتى يكون السعال خطير في الأطفال؟ السعال يكون طبيعي عندما يتعرض الطفل للبرودة مثل برودة الشتاء. برودة الشتاء تعمل تهيج في الجهاز التنفسي. عندما يحصل تهيج في الجهاز التنفسي يحصل السعال. هذا السعال يعتبر طبيعي، لا يحتاج إلى استخدام الأدوية، سيزول تلقائيا دون اللجوء إلى استخدام الأدوية المهدئة للسعال. نجي إلى النقطة المهمة والأخيرة وهي السعال الخطير. متى يكون السعال خطير؟ عندما يكون الطفل مصاب بالسعال وعنده ارتفاع في درجة الحرارة، عنده صعوبة في التنفس، يستمر استمرار السعال لمدة أسبوعين. إذا توفرت هذه العلامات في الطفل المصاب بالسعال لابد من توجيه الطفل إلى الطبيب لإجراء الفحوصات وتشخيص الحالة وصرف العلاج المناسب بدلا من استخدامك العشوائي للأدوية المهدئة للسعال. والسلام عليكم ورحمة الله.